على سلامتك بعدا حموده. الله يسلمك. سلامتك اخويا. عرفتي راه برزتي المغاربة كاملين. برزتي المغاربة كاملين. اذا على بركة الله، مشاهدينا وفياء، مشاهدين كنتم داخل وخارج ارض الوطن، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا مرة اخرى في هذا البث المباشر من هنا من منطقة تيط مليل بنواحي مدينة الدار البيضاء. اكيد قصة اللي تبعوها المغاربة، وماشي فقط المغاربة، تبعوها العالم العربي كله، الناس كلهم اللي كيتكلموا اللغة العربية كانوا تبعوا القضية ديال الشاب حموده. حموده اللي كان في البرازيل، عاش واحد المدة تما، فخرجوا بعض الصفحات الفيسبوكيه تكلموا من بعد ما وقعت ليه واحد الحادثة وتحرق، يعني تحرق حروق اللي هي خطيرة جدا. فخرجوا كما قلت صفحات فيسبوكيه انذاك، على منهم مغاربة هم اللي داروا هذه القضية دي، تكلموا على انه حموده شداتو عصابة في البرازيل، قامت بالاختطاف ديالو، الاحتجاز ديالو، الحرق ديالو، وبانه كان كيشتغل معاهم ودار معاهم شي كما كنقولوا لاباريه، وبالتالي حرقوه. ولكن حموده الحمد لله اليوم وصل لارض الوطن، وصل للمغرب. الحمد لله، ما غاديش نقولوا بخير وعلى خير، اكيد حموده تغيروا فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن على الاقل الام ديالو مسكينه المكلومه اللي يلاه مفجوعه في زوج، مفجوعه في بنت كذلك كانت كتعاني بشكل كبير على قبل حموده. حموده اليوم ها هو ما بين احضان ديال العائلة ديالو، واول مرة اول خروج اعلامي لحموده غادي يتكلم معنا على شوف تي في، وغادي يعاودنا الحقيقة ماذا وقع. هادشي علاش كنتمنى لكم خوتي المغاربة تبارطاجيو الحقيقة، لانه اللي كيهمنا حنا حاليا هي الحقيقة. حموده باش تكلمنا معاه دابا حاليا في الكواليس قال لك هذا الكلام لا اساس له من الصحة. سمعوا معايا باقي التفاصيل، ونتمنى منكم كما قلت اللهم امين، الناس كيقولوا الله يشافيه يا ربي امين. اذا نتمنى الحمد لله المغاربة راه كيتفاعلوا معك اخويا حموده. اذا كما قلت خوتي المغاربة الله يجزيكم بخير، نتمنى انه هذا الفيديو هذا يتبارطاجا. سبب بسيط جدا، وهو الناس كلهم يعرفوا حموده اشنو وقع ليه. ومرة اخرى غادي نقولوا على سلامته، انا رجع عند مهمته ونقول حتى على سلامتها. نتمنى منكم تبقاو معايا تعرفوا الحقيقة اشنو وقع لحموده. السلام عليكم. سلامتك. الله يسلمك. حموده المغاربة كلهم تعاطفوا معاك، يعني بكل صراحة كاين اللي مسكين. الله يرحم لهم والدينا، بقيش فيهم شحال من امين. حموده بغينا نعرفوا شنو وقع، لانه كثرت الهضرة قال لك ملي كطيح البقرة كيكثروا شنو هو. بغينا نعرفوا شنو وقع حموده. وقع لي تحرقت راسي انا، ما حرقني حد، لا مافيا لا والو. انا كنت مبلي. صافي خديت البلية، كميت واحد البلية مجهده، صافي نعست لقيت في راسي محروق. عاد انا ما عندي عداوة مع حتى شي واحد تما، ولا ساكن الراس مصوب عشان راسي كنريح فيها راسي، ما عندي عداوة مع حتى شي واحد. عاودني امتى مشيتي حموده؟ امتى مشيتي للبرازيل؟ مشيت لها في 2018 شهر 3 26. يعني مشيتي على قبل الخدمة حموده؟ كنت خدام في السوق تما بالليل مع الوحدة الليل حتى 7 الصباح. marché. تيعمر مع الوحدة، لا ديال الحوايج، السوق ديال الحوايج. في قول لي. كنتي خدام عادي تما؟ عادي كنت خدام بخير حتى وصلت كورونا. في الفترة ديال كورونا شنو وقع حموده؟ صافي كنت تعرفت على واحد بنت الناس، صافي وملي تفارقت انا وياها. مغربية نيت ولا؟ لا برازيليه. برازيليه. ملي تفارقت انا وياها رجعت للمدينة اخرى. فين كنتي؟ شنو مدينة كنتي انت؟ كنت في ساون برناردو دي كامبو. عاود السمية. ساون برناردو دي كامبو هي بحال تقولوا لها ال favela، هي بحال قلتي عروبيه ما تيدخلوش لها البوليس، حاكمين المافيا. هادشي علاش حاكمين المافيا ديك المنطقة. هي كاينين بزاف ديال الفافيلات حاكمين المافيا. على ريو دي جانيرو. بعيدة عليها بزاف، بشي 3 ايام ولا شي يومين. ياك. اذا كاينه مساحة كبيرة تما. كاينه الطريق من المدينة من سان باولو، لا كاين ساعتين ديال الطريق في الطوبيس. من سان باولو لهذيك البلاصة اللي واخا ملي كنتي خدام تما قلتي لي كنتي كتمشي مع وحده الليل حموده. كنتي كتمشي تبيع وتشري في هادشي ديال الملابس؟ لا كنت كنبيع الكرارس والسيكان ديالهم. اييه. كتبيع المغاربة ولا كتبيع كلشي؟ لا كنبيع البرازيليين. كتبيع البرازيليين. عاد تيجيو يتقداو، تيبغيو فين يديروا الحوايج ديالهم، فين تياخذوا هذاك كروسه وال sac، تيبداو جارينهم بحال في المرجان. اللي شراو شي حاجة تيخشيوها في هذاك ال sac وتيسدوا بالسلسله. شنو وقع هذيك الليلة بالضبط حموده؟ عاود لينا كيفاش خرجتي. ماشي بالليل، نهار الحد مع 3 العشيه. شنو وقع ديك الساعة حموده؟ صاحبي قلت لك صورت واحد البركه، مشيت تقديت بها وخديت بها ديك البلية اللي كادويس مفعول عالي كادويس. كادويس. هذه واش بحال الماريخوانا هي؟ عشبه صفراء هي، ورخيصه دايرة 5 دراهم. يعني حيت موجودة عندهم تما. موجودة هي تيخلطوها مع الحشيش، مع الماريخوانا. انت واش ريحتي واحد المدة تما عاد تبليتي تما حموده؟ شي ولا مشيتي من هنا من المغرب مشيتي؟ لا، من هنا كنت مبلي، من هنا من المغرب كنت مبلي. ملي مشيتي تما وقيلا لقيتي داكشي موجود. ولكن المرة الاولى كنت كنكميها الماريخوانا بوحدها، كنت كنكميها حشيش بوحدها. كيفاش تلاحيتي داكشي الاخر حموده؟ صافي ملي عشت في الزنقة صافي وليت عاشرت مع الدراري ديال الزنقة. صافي وليت عايش معاهم، وليت كنشوفهم داكشي اللي تيديروا وكنبغي نجربوا معاهم شي انايا. يعني كتبغي تكتشف داكشي. قلتي لي كاين شي حوايج قلتي اللي اثروا عليك باش وصلتي داكشي، قلتي سمعتي المود الخوادريه، المود الخوادريه وديال الوالدة شاي، عاد سمعت الوالدة بان راه ماتت شاي. صافي وانت صافي حقت صافي في السبيطار كنت كنطلب الموت انايا، صافي عاد ما بقى ليا حتى شي واحد. شحال وانت في السبيطار حموده؟ 11 شهر، عام قال 20 يوم، قال 10 ايام. عام قال 10 ايام. وانت في الكوما؟ ولا انا في السبيطار شهرين اللي كنت في الانعاش. شهرين ديال الانعاش. ما عاقلش على راسك حمود؟ لا عاقل، تيجيو يبدلوا لي الفاصمه كل نهار كل. اش من مستوى ديال الحروق عندك؟ اش من درجه؟ الثالثة. الدرجة الثالثة. يعني كنتي تقدر تموت فيها حمود؟ راه قطعوا لي جوج سبعان، علاش؟ عاد ولا فيهم ميكروب تحرقوا. ولا فيهم ميكروب. دابا هذيك الليلة حموده اللي وقعت الواقعة، اشنو اللي بقيتي عاقل عليه انت مثلا قبل ما تفقد مثلا ديك كما كنقولوا؟ عاقل ملي دخلت للبراكه وسديش عليا. البراكه فيها الضو ولا الشمع ولا شنو؟ لا فيها شمعة. دايرة بنا في جرده بالمانطو والميكا، داير قلع من الفوق على حساب الشا. يعني وكان فيها الشمع. داير فيها شمعة. اذا ديك الشمعة غتكون هي السبب حمود. ما عرفتش. ما نكذبش عليك، انا ما نديش التقليد ديال شي حاجة. هادشي حيت هما دابا اللي قالوا حموده الناس بدات كتخترع في الافلام. لا، نقول صفحات فيسبوك يبداو كيالفوا في الافلام، حق عصابة شدوه خطفوه. حتى لا، ما كاينش هادشي. يعني واش سمعتي حتى هاد الهضرة؟ لا سمعت، ولكن انا عزيز على كلشي تما، ما كاين. هادشي اللي قلتي لي، قلتي لي طيب معاهم. هاد المافيا هما اللي تيقولوا حرقوني، كنت خدام معاهم في السوق انايا. عاد هما اللي شادين السوق ديال بالليل تيكريو البلايص. يعني المعاملة ديالهم كي دايرة هما؟ زوينة المعاملة ديالهم هما. ما فيهم لا تعدل ولا والو؟ لا، ما فيهم لا تعدل ولا والو، تيتفاهموا معاك على الثمن ديال البلاصة، سميتو بيع وشري على خاطرك. ما كاينش اللي يدوي معاك. هما تيحميوك بانك ما تتاداش. يعني هما اللي كيكونوا في وسط الامن تما تقريبا، هما اللي شادين ديك السيكتور. لا، كاين تيكون الامن وتيكونوا هما حتى هما. ولكن هما الامن كيعرفوا بانهم خدامين في هذيك المنطقة. عارفين، هما اللي حاكمين السوق، هما اللي تيبيعوا البلايص. شادين الكروه كما كنقولوا. تيجيو يتخلصوا من السيمانة للسيمانه. من عند دوك البياع والشرايه. عاد دايرين طوابل وتيكريو لهم السيمانة، ولا كاين اللي تيبيعوا ليه البلاصة. صافي تيجيو يتخلصوا. كيجيو يتخلصوا هما، المهم انت كتعطي واحد القدر ديال المال كتعطيه كيقابلوك. تيعطيوك بلاصة، بحال تيعطيوك بلاصة، بحال تيعطيوك الشوكة، تيقول لك هانت غتخدم. الثمن، غتبقى واقف هنايا، غتبقى تخدم هنايا. شحال غادي تعطينا؟ تعطينا 10000 في السيمانة ولا 20000 في السيمانة غادي تعطيها لينا. صافي نهار السبت تيجي وخاصك تعطيهم هذيك. شحال كنتي كتاخذ البلاصة تقريبا ديك الساعة تما؟ كانوا حاسبين ليا 100 درهم. 100 درهم في النهار. عاد كنت كنبيع انا داك السيكان، كنت كنطلع هذيك الكروسه، كنطلعها فوق التيطوار. وكنبقى واقف فوق وسط السوق بكروسه وهذاك الساك كنبيعو، كنمشي ناخذ واحد اخر عاوتاني كنهز. تصور فلوس حمود. ما نكذبش على الله، كنت كنطلع 30000 40000 في الليلة. مغربية. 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 من الوحدة حتى 7 الصباح. كله كان كيمشي في الادمان حموده. كنخسر النص ديالو ادمان والنص ديالو كنصيفطو للوالده نهار الاثنين. ولكن قول لي ملي سمعتي الموت ديال الاخت ديالك الوالدة، يعني كيفاش تصورات لك ديك الساعة الحياة ديك اللحظة؟ وصافي كنقول لك انا حقدت على كل شيء، صافي ما بقيتش باغي والو من الدنيا. صافي قلت العائلة اللي بقات عندي، امي واختي اللي بقات عندي مشاو ليا. صافي اجي نبقى في الزنقة انايا صافي، ما عنديش، كنسمعهم في ودنيا تيهضروا معايا صافي انا امي ماتت صافي. انت ديك اللحظة حموده ملي سمعتي بان الوالدة الحمد لله باقا بالحياة على قيد الحياه، صافي فقت. وشتي بان مسكينه كتطلع وتهبط، وشتي شحال جرات معاك باش توصل هنا. اللحظة كي حسيتي حموده ديك الساعة؟ بحال ضربتيني بداو فقت. وليتي باقي عندك امل في الحياه. شي وحده كتسحبها ميته، ملي شفتيها حيه صافي تيولي عندك واحد الامل اخر صافي، كتقول غنرجع للزنقه عاوتاني، غنزيد نقتلها عاوتاني، لا خاصني نرجع عندها خاصني. كيفاش عشتي حموده ديك الفترة ديال قبل ما توصل هنا لارض الوطن؟ كيفاش كان الاحساس ديالك قبل ما توصل، يعني ديك الاجراءات وبلاتي والوالدة عندك مسكينه كانت دائما في اتصال مع السفاره، دائما في اتصال مع وزارة الخارجية؟ كنشكرهم السفارة تما من هنايا تما، رجعوا لي في البلاصة ما تعطلوش عليا. تعاونت معك وزارة الخارجية؟ تعاونوا معك. قبلوا لي التصاور ديال السبيطار، عاد تصورتها في السبيطار، قالوا لي جيب مصور. دابا في السبيطار قالوا جيب مصور؟ لا. دابا داك السيد داك مامون. قالوا لي خاصو تجيب لنا التصاور ديالو. قال الطبيب واش نقدر نخرجوا من السبيطار نصوروا ونرجعوا؟ قال لي لا، ما يقدرش يخرج. هذاك الشيء علاش جا صورني، هو جا صورني في جا صورك تما. جا صورني في السبيطار. السبيطار. يعني هادي باش يطلعوك passeport ولا شنو باش يطلعوك؟ لا، باش هذاك laissez-passer. هو هذاك الجواز المرور. عاد passeport مسالي ليا. هذيك الساعة كان ال passeport مسالي. مسالي شي عامين دابا. اذا الدور ديال السفارة المغربية والدور ديال الخارجية واش كان معاك مزيان؟ كانوا معايا مزيان، ما عطلوش عليا الورقة، خرجوا ليا في يومين ديالها. وكنشكر حتى البوليس ديال هنايا ديال المطار، حتى هما تعاملوا معايا مزيان الله يرحم هذا. امتى وصلتي يا حمود؟ وصلت اليوم مع 7 الصباح. اليوم؟ داروا معايا اجراءات عادية في المطار. صافي وخرجت. علاش هذاك laissez-passer وسميتو؟ عاود لي ملي قربت بك الطيارة حموده، عاودنا داك الشعور، حيت دابا المغاربة كلهم بغاو يعرفوا. ركب ماشي ديال راسو دابا حموده ديال المغاربة. باش عاودي داك الشعور قبل ما تدخل المطار، ملي قربتي فاش وصلتي للسما الفوق، كيفاش حسيتي والعائلة كيتسناو في المطار؟ بغيت نمشي ندوز، نمشي نشوف الوالدة انايا، كنت باغي نمشي نوصل هنا. شحال ما شفتي الوالدة مسكينه؟ 8 سنين جاي، 8 سنين دابا. 8 سنين؟ الله اكبر. هذيك الاجواء حموده، يعني دابا ملي هبطات الطيارة مثلا في المطار ديال محمد الخامس، كيفاش حسيتي ديك اللحظة؟ صافي بغيت نمشي نخرج هنايا باش نشوفها. طلعك على الاجراءات. صافي تا هما تعاملوا معايا دغيا، سولوني كتبوا لي. عرفوك حمود؟ عرفوني، عطيتهم passeport، قالوا لي تا هو اللي تحركتي في البرازيل. صافي صيفطوني للبيرو صافي. يعني الاجراءات كانت بسهولة؟ لا تعاونوا معايا بالزربه، سبقوني انا الاول. تعاملوا معك. واخا حموده، دابا اكيد حموده اللي مشى في 2018 يعني ولا تقريبا 2017 ياك؟ 2018. 2018. حموده اللي مشى 2018 ماشي هو حموده ديال 2024. لا. اكيد بزاف د الحوايج ضاعوا لحموده. من بينها دابا ربما انت حموده، اكيد هادشي ان شاء الله غادي نتكلموا مع الوالدة، لانه انت دابا في حاجة انه حيت كانوا بزاف ديال المغاربة بغيو يتعاملوا معاك ملي كنتي تما. ولكن مساكن ما عندهمش كيفاش يديروا، فهمتي؟ ما عندهم لا كاين اللي خدام، كاين اللي سميتو. اي، كاين اللي ما عنده لا contact ديالك، كاين اللي ما عنده لا RIB ديالك ديال البنكه، فهمتي؟ الناس يعني دابا هادشي اللي بغينا نهضروا معاك دابا. انت حاليا حموده لقيتي بزاف د الحوايج تبدلوا عليك بزاف، ودابا حاليا حتى الخدمة باش نقولوا حموده غيقدر يخدم ما يقدرش يخدم دابا حموده. انا حرف شي خياط. خدمت شي كنت خدام 3 سنين في حي الصناعي هنا، كانت دخلتني الوالدة نيت ليها. تعلمتي الصناعة تما؟ l'usine كتعلم فيه الحرفة وكتخدم عندهم كروسينغ. اذا دابا ما تقدرش تخدم حموده؟ بالليل ما نقدرش نخيط بها. في البرازيل كنت كنخيط، في كورونا كنت كنخيط هذيك ماسكارات هذوك ديال، يعني هذيك اللحظة ديك الساعة كنت كتموت، خصك تقلب على القوت اليومي ديالك. القوت اليومي. ولكن دابا كندوي حموده حاليا ما يقدرش يخدم دابا حموده. دابا ما نقدرش نخيط، وانا حلفت هي الخياطة. دابا ما تقدر دير حتى حاجة دابا حموده. ما دلي مني ما كنقدر ندير بها والو. ما تقدر دير والو. والو. واخا حموده، ان شاء الله غادي نتكلموا مع الوالدة ديالك، لانه حنا دابا عارفين بانه الام ديالك مسكينه هي اللي عندك الله يخليها لك. هي اللي بقى، هي اللي مرجعاني كاع. هي الام ديالك هي اللي كاينه دابا، الله يخليها لك، والحمد لله على سلامتك بعدا حموده. الله يسلمك. حنا من خلال هذا المباشر حنا ان شاء الله غادي نتكلموا مع الوالدة ديالك، صافي. لانه باش نحطوا الرقم ديالك ان شاء الله. حطوا الرقم ديالها هي، انا باقي ما صوبتش la carte. مرحبا مرحبا، هادشي اللي بغينا نقولوا حنا. غير خليك معايا. خوتي المغاربه، اكيد الحمد لله المغاربة معروفين بالتضامن، معروفين بالروح ديال الاخوه، ديال الرحمه. كلشي عرف القصة ديال حموده، حموده اللي كانوا بزاف ديال الاقاويل تقالت عليه و les pages شنو قالوا، كل واحد كما كنقول كطيح بقرا كيكثروا الجناوه، ولكن الحقيقة هي هذه. حموده كيقول انا الحمد لله انا ما حارقني حتى واحد، ما كاين لا عصابة لا والو. ولكن دابا حموده اللي كيهمنا دابا راه كاين هو الام ديالو مسكين. دابا حموده حاليا محتاج للتصرفيقه، كنقولوا شكون يعطي ليه تقريبا شي 25 عملية كحموده. شحال من عملية درتي؟ 25 عمليه. 25 عمليه، تخيلوا معايا 25 عمليه. لا بينا خمسة، لا صار شتك حموده 25 عمليه. خوتي المغاربه، حنا ان شاء الله من خلال هذا المباشر تكلمنا مع حموده، ولكن حنا غنهضروا مع الام ان شاء الله وغنقول لها على سلامتك، وغادي نحطوا الرقم ديال حموده ديال الام ديالو، لانه دابا هو مسكين راه باقي جاي كما كنقولوا، باقي دايخ، ما عنده لا اوراق لا والو، لا تليفون لا حتى شي حاجه. فكنتمناو الناس اللي تبعوا القصة ديال حموده، نتمنى انهم يتفاعلوا مع حموده، لانه حموده دابا مسكين في حاجة ماسه. يخلي الدعم. لهم والديهم. امين ان شاء الله غادي يكون خير. محتاج لدعم نفسي قبل كل شيء، ومحتاج لدعم معنوي، ومحتاج اكثر لدعم مالي، لانه دابا حموده كما كنقولوا هو رب الاسره. الام اللي كانت محمله المسؤولية مسكينه في الغياب ديال حموده. كانت كتبيع الكارو هي. اي راه في اخبارنا كل شيء، حنا متبعين، واخا انت ما كاينش راه كنا متبعين داكشي. باش الجمهور تا هو يعرف شنو لا يعرف مرحبا. الحقيقة شنو هو. إيه ان شاء الله. تقول كل شيء. غادي ان شاء الله غادي نتبعوا ان شاء الله القصة ديال حموده مع الام ديالو. اذا خوتي المغاربة ما تمشوش بعيد، غادي نرجعوا لكم بعد قليل في مباشر مع الام ديال حموده اللي نقول لها على سلامه ولدك مرة اخرى. واكيد كما قلت لكم نتمنوا تفاعلكم كبير مع حموده، والله يرضي عليكم الا ما بارطاجيو قصة حموده باش كلشي يعرف الحقيقة الكاملة اللي وقعت لحموده بالبرازيل. اذا خوتي المغاربة غادي نقول لكم شكرا لكم على حسن المتابعه، القاكم في بث مباشر اخر. كان معكم في التعليق مصطفى. غادي نحل la chaîne انا. مرحبا إن شاء الله. حموده برازيل. صافي، اذا غيدير حموده برازيل. اذا كما قلت كان معكم في التعليق مصطفى القرناوي من طاقم.